خدمنا الفيديو، مع طلقت الفيديو مع قالت لي ماما ما عرفتش، شافت فيا واحد الشوفه ماما عمري ما نسى ديك الشوفه، وتقول لي ما عرفتش بنتي انا، ما قالت لي ما عرفتش بنتي انا هاد السيدة هادي علاش تيقت هاد البنت، قالت لي هاد البنت ما كتكذبش، ما عرفتش بنتي علاش تيقها. ديك الساعة انا بحال صرفقتيني تجربه الحياة عاوتاني، وخوالاتي والعائلة داروا ماما ولا ويلي انا جات حشومه، ما تقوليش لساميه هكا، لا ما تقوليش هكا، ما تقوليش هكا، راه ما يمكنش، فهمتي؟ oui صافي. وانا نقول لها لا ماما، قلت لها ويلي، قلت لها راه ايوب راه ماشي، راه انا ديك الساعة مشيت للجرده وكنهضر معاه، هو يقول لي شوفي، قلت ليه شوف انا صافي ديك الساعة تقلقت، قلت ليه شوف يا غتقول لي شنو كاين، قلت ليه غيسكت لي القلب دابا، قلت ليه راه كلي كنترعد، قلت ليه شنو هو هذا الشيء؟ بغيت ماما، قلت لها خصني نهضر مع ماما ما يمكنش. هبطت قلت لها ماما، بقات كتشوف فيا قالت لي داكشي اللي قلت لك هو اللي كاين كذا، قلت لها داكشي اللي قالت لي، داكشي اللي قلت لها داكشي اللي كاين، قلت لها راه اعترف ليا بكلشي، معاك لا اعترف لي بكلشي، مع تجمعات الوقفة كانت معايا خالتي دريسيه، كانت معايا خالتي عفيفة، كانت معايا خالتي كنزه، كانت معايا حفيظة، كنا حنا خمسة في الدار، يعني vraiment الدار زعما دايرين بيا، حيت قلت لك راه كنا فرحانين. نعم صافي. انا جالسة كنبكي، ماما كتقول لي شوفي بكي، قالت تقول لي غير بكي غير بكي غير بكي، هما كيحاولوا يسكتوني، ماما كتقول لي لا بكي بكي يا بنتي بكي، حيت رخيصة التعليم. قالت لي صافي صافي صافي، كتقول لي صافي غير بكي غير بكي، اي حاجة غير ما تسكتيش، فهمتي؟ باش ما طرالك والو. كتقول لي غير ما تخلي حتى حاجة لداخل، حاولي حاولي غير بكي، كتقول لي صافي انا جات ما تقولوش لا سكتي، انا معاك انا معاك انا معاك، صافي غير بكي يا بنتي غير بكي، ماشي مشكل. عرفتي صافي بقيت عرفتي القلب ديالي بحال حطمتيه، بحال دقدقتيه، فهمتي؟ يا ماما صافي يا بنتي ما تقلقي ما والو. هو ديك الساعة كاين في كازا، كاين في كازا في الدار ديالنا، كاين ديك الساعة في الدار ديالنا، كاين هو مع خويا، كاين مع خويا الصغير وديع، كاين هو خويا مشى يجيب شي سخره وداك الشيء. طلعت للطوموبيل مشينا مشينا نيشان لكازا، مشينا نيشان لكازا. دخلت ماما للبيت عندي، لقاتو ناعس في غرق النعاس، وعطاتو لا جات تبرد. قالت ماما قالت ليه بعدا ضرباتو واحد الصنداله هي الاولى، قالت غير كتشير، قالت لي نوض نوض تقعد معايا، نوض نوض، عرفتي واحد كتغوت ماما راه محطحه normal راه انا كنت راه فهمتي. قال لها خالتي قالت نوض، قال لها خالتي نوض، قالت لي نوض تقعد. شنو المهم السيد ناعس ما كاينش هو في هذا العالم، واخا عارف راسو يلاه اعترف ليا في التليفون، ما فهمت والو. انا دخل قلت لك هبطاتو ماما لتحت كيهضروا، عرفتي ما نقولش لك انا داري يديه مورا ظهرو، كيقول لها هانا غير ضربيني غير ضربيني هانا. قالت له ضحكتي على بنتي، قالت لي ضحكتي لي على بنتي وباغي تضحك عليا انا، قالت لي دابا انت واش واحد بحالك غادي يضحك عليا، غادي يضحك عليا انا ويضحك علينا، فهمتي؟ oui فهمتك اختي. صافي جلسات ماما كتعاير فيه كتعاير فيه، قالت له ما حشوماش عليك، قالت لي ما حشوماش عليك، قالت لي ديك المراة مخليها تمايا وولادك سامح فيهم، قالت لي شد دوك الوليدات. هي الام ما بقاتش تفكر البنت سابقه، كتفكر الولاد. لا لا ماما تعطات، ماما بقات فيها مرتو، قالت لي واش انت سامح في ديك المراة بوليداتها، واش ماشي حشومه.